اي ربح المنتخب المغربي اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحده، غنجيكم نيشان من الاخر. 3 points مزيان. اول ماتش ضغوط هادي، ضغط عليهم، la pression مزيان، ما خصهم يدخلوا في compétition مزيان. 3 points اهم حاجه، ولكن اذا علامة استفهام كبيرة على l'animation، فندوي على création de jeu، كيفاش كتطلع كره. دائما كاين ديك العقمه صاحبي، حنا كنتفرج في نفس الماتش، كيتعاود ليا نفس الماتش، وهذا اللعب ما غيخدمش لك مع الفراقي. كندوي على ادوار متقدمه، اتلاقى مع كوت ديفوار ولا اتلاقى مع فرقه واقفه. مثلا الفرصة اللي ضيعها، ماشي ضيعها، خصها كره اكرد وبقى جالس وكانوا غيخشوه الى بيت. هذيك وكان محمد صلاح ولا كان شي واحد شي اوسيمان، اتهلا صاحبي، غيماركي، غيخشي في البيت، ما يزقلاش. ولكن بونو داكشي ديال الله عاد زقلنا وصافي. حنا هاد الماتش غندوزو على جنب مزيان، ندخلو في compétition برباح 3 points، نخليوها الايجابي، ولكن راه مازال ما وقتناش، مازال ما وقتناش. على الله خويا نبقاو بحال هاد الماتشات، نبقاو نربحو بواحد جوج، هادي نربحو، حنا كنتقدمو تنوصلو. ولكن الماتش كي غيكون فيهم la pression، الضغط عالي صاحبي، صافي راه تخسر تخرج بحالك، تخسر الماتش تخرج بحالك، غتولي هضره اخرى، غتولي هضره اخرى. اليوم اللي عجبني بزاف وبرافو عليه، دار bon match، بالنسبة لي homme du match هو المزراوي، كان ممتاز. المزراوي دار كلشي في هذا الماتش، هو اللي جاب الفرصة ديال البيت ديال دياز، هو اللي دار كلشي يا صاحبي، ما شاء الله صراحة المزراوي اليوم شاب. الرحيمي c'est normal يدير بيلانتي، البخت يلا داخل، la pression عادي. ابراهيم دياز من غير البيت ما شفناش بزاف، فهمتي. مبروك علينا، الله يوفقهم، نتمنوا حنا الخير، ولكن مازال كاينه خدمه، علامات استفهام كبيرة على la création de jeu، ما الكره ما كتوصلش بسهولة وكاينش ديك السرعة في كيبقاو يفكروا اللعابه بزاف، اللعابه كيفكروا بزاف قبل ما يعطيو الكره اصاحبي. رق خاص نق رق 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 داكشي مع مابقيتش تفكر بزاف، الا فكرتي بزاف كتعطي فرصة للخصم جزر القمر يفكروا وصافي بحال ما درتي والو. هادشي اللي كاين. وكعيبه دائما كيسجل، كعيبه راه كعيبه، ايوب الكعبي من نص فرصة خشاها، ولكن مازال ماتشات صحاح جايين. هادشي اللي كاين. السلام.